اللي عمله الاهلي ده اسوأ حاجه ممكن تشوفها في حياتك، اسوأ فتره اتفرج فيها على النادي الاهلي من سنين كتير جدا. ما شفتش الاهلي بالبؤس ده، اقسم بالله حاجه تحزن. شفتوا كلكم عماد النحاس اللي الكل كان بيطبل والكل بيشيد بيه. عرفتوا المدرب المصري اخره ايه وطموحه ايه. عرفتوا ان المشكله مش في المدرب الاجنبي بس، المشكله دايما عندنا في المدرب المصري. لا درس ولا اتعلم ولا اشتغل على نفسه ولا كل امكانياته ومؤهلاته انه كان لاعب سابق ولاعب محترم، فجاه يكسب ماتشين الجماهير كلها عاوزين مدرب مصري. شفت المدرب المصري عمل ايه؟ هتقول لي ده عم ده تعادل عادي وكنا بنتعادل قبل كده. اقول لك دايما كنا بنقول ان قرارات ريبيرو دايما كانت بسبب تدخل عماد النحاس. عماد النحاس لما مسك النهارده عمل كل حاجه سيئه تدل ان هو لا يصلح ان هو يكون مدير فني النادي الاهلي. طبعا انا مش بهاجمه بس، ولكن هقول لك تحليل فني هو ده اللي لازم تشوفه، لازم تبقى مقتنع بيه. عندك زيزو قبل المباراه كان متصاب في التدريبات وفي عمليات الاحماء، يقوم يبدا بيه اساسي. ما هو مش بالعافيه، اديك خسرت زيزو وخسرت تبديل كمان. ليه تلعب مروان عطيه وديانج الاثنين مركز 6 على الدايره؟ نفسي افهم يعني ايه وتلعب من غير صانع العاب. نفسي افهم حاجه شبه كده ازاي اصلا تعملها. انت بتقابل انبي يعني، مع احترامي ليهم، ازاي تلعب باثنين على الدايره؟ اثنين اصلا ما بيلعبوش لقدام بالشكل اللي هو يربطوا بين الخطوط، الاثنين ما عندهمش الباص اللي هو يعني مش امام عاشور. يعني ما دام امام عاشور جاهز ليه ما تبداش بيه؟ هتقول لي خايف عليه عشان الاصابه وانت اصلا بتلعب لي لاعب كان متصاب في الاحماء؟ ده حاجه غريبه جدا بصراحه. لما زيزو اتصاب قمت منزل طاهر اللي تقريبا ما شفناهوش طول المباراه. طب ليه طاهر مش ليه بن شرقي؟ ليه مصمم ان بن شرقي دكه وتريزيجيه اساسي؟ نفسي افهم كل الاسئله دي. محمد شريف 90 دقيقه واكتر من 90 دقيقه صفر حضور حرفيا. محمد شريف مهاجم لا يصلح، وبالمناسبه جراديشار برده مهاجم لا يصلح. كميه ميس باص غير طبيعيه. هتقول لي اصل ما بيشاركش، اقول لك وسام ابو علي كان قاعد دكه الكهرباء ومودست في بدايته، ورغم كده لما لعب بالعافيه واثبت ان هو مهاجم لم يتكرر ولن يتكرر في النادي الاهلي. المهاجم التقيل تقيل، سيبك انت بقى عشان قاعد دكه وعشان ما بيلعبش اساسي والجو بتاعك ده. جراديشار لاعب بيلعب على الواقف، ميس باص غير طبيعيه ومفيش ربط بين اي لاعب في الملعب. انا بصراحه مش عارف اقول ايه والله، بس الاهلي فعلا اسوأ فتره واكتر فتره فيها بؤس وغير طبيعي. كل لاعب اسوأ من اللاعب اللي جنبه، وحاجه كده غير طبيعيه وحاجه كده قمه القهر والحزن اقسم بالله.